مايكل راب العراق.com مستر سكيري صالح محمد. وللعوبة واخوك امامك يطيح وتباقي واقف مكانك في حالة اعجوبة. لحظة صعوبة خطة ملعوبة كلمة مقلوبة. العوبة اصبحت ما في ضمير هالشعوبة. يا عرب كفاية ما في استجابة. صدقني غزة ما تتحرر حتى بالكتابة. واجب عليك انك تساعد كلمة ما في حولك. صحي ضميرك لو نبغى كف عن سوريا تقتل في كل لحظة ونسائنا بتغتصب. وفي طريقي بالشارع اصبح فخر النصب. اصبح فخر لكل امرأة وكل طفل ورجل. وما في ثائر بثورته في اغلب القتل. الله اكبر. وين الضمير العربي وين؟ صفة نبينا لقى الكل مسلم يسربي. صفة انعدمت وابتسمت بالماضي انحسبت. وسوريا سائبت بالانتظار. ما في منادي وكافي جروح وطلعت الروح. ملينا كل يوم وحروب يشيجي يا واكل وقت تجروح. والعرب كلهم تفرحان. بشر يبتسم والطفل السوري يقتلهم مبتسم. عروبة بس بالاسم قالوا منقسم قالوا منهزم. والغضب داخل قلبي اوشك ينفجر على كلمة نغتصب نساء اطفال شيوخ. الله اكبر. متى نهب متى نكون متى نتوحد نكون ايد وحدة عربية والضد من يصبح منهزم. اسمع صراخ نداء نساء داخل سجون. والكل يتوعد راح نقتل كل مغتصب من عسكر ذاك الملعون. ما في لخوة عربية تصد والكل مكتفي بالسكوت. اصبح ضمير المسلم في جمود. متى نعود متى ونحرر سوريا الابية. سوريا الابية. سوريا الابية. وكافي جروح وطلعت الروح. ملينا كل يوم وحروح يشيجي يا واكل وقت تجروح. والعرب كلهم متفرقة. هذا وقد قال المرصد السوري لحقوق الإنسان إن اشتباكات عنيفة جرت اليوم بين جنود سوريين وعناصر مسلحة يعتقد أنهم جنود منشقون، وذلك في قرية البرهانية المجاورة لمدينة تابعة لريف حمص، مما أدى إلى مقتل وجرح الكثير من الجنود بالإضافة لتدمير آليتين عسكريتين تابعتين للجيش. من ناحية أخرى أصدر الجيش السوري الحر بيانا أكد فيه سقوط نحو 40 قتيلا من قوات الأسد في معارك على الحدود السورية اللبنانية. وبينما تتواصل المظاهرات المناهضة للنظام في حمص، تجمع آلاف المؤيدين للأسد في مدينة حلب.